السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هركب النهاردة شاشة دبل بيز 3008 في هونداي اكسنت 2010. هذا العربية اهي هونداي اكسنت 2010. هنركب فيها شاشة عادية دبل بيز، دي اقل حاجة في الشاشات، بس صورة نقية وعملية واي سي صوت بتاعها قوي وشاشة محترمة. دي تعمل لها بتاع 2200 الشاشة، بس تعمل لها بتاع 2200 غير تمن الفريم. تمام. ادي الشاشة اهي، وده الفريم القديم اهو. طبعا ده هيتفك، وهننقل الهوايات والانتظار والساعة في الفريم الجديد. طبعا ركبت الشاشة في الفريم ده طبعا. تمام. وفي وحدة تحكم اهي مالتي اهي، شايفينها اهي، دي سيمفوني، دي وحدة تحكم مالتي. لو العربية مفيهاش مالتي ممكن تجيب دي، حلوة شغالة برضو مش وحشة. حطها هنا في الدركسيون وتشتغل، والحجر بيقعد معاك بالسنتين اللي في المالتي. تمام. تعملها بتاع 300 جنيه بس كويسة مش وحشة. تمام. ادي الشاشة اهي بعد ما ركبناها. ادي الكاميرا، لازم نراجع كل حاجة. طبعا هنغير كلمة دبل بيز دي، هنعملها هونداي. هنجيب السيتنج، نظام، اشعارات، 6556 6556 6556 انتر. هنجيب علامة الهونداي. خلاص كده كده تقفل تفتح او تخش على الفلاشة يجيب لك علامة الهونداي. تمام. دي اقل حاجة في الشاشات يا جماعة دي. وديكم شايفين السرعة في الاداء بتاعها، وصورتها نقية ومش مش بتبكسل الصورة، واي سي الصوت بتاعها قوي. اقل من كده بقى ما تبقاش شاشة، لازم هتلاقي فيها عيوب. ممكن هتشتغل معاك شهر وبعد كده تلاقيها قفلت لوحديها. ادي منظر الفيديو اهو، كأنها اندرويد بالظبط، وفيها ميرور لينك. وزي ما قلت لك قبل كده ممكن انت تفتح جي بي اس من الموبايل بتاعك وتشغل ميرور لينك كأنك كاسة اندرويد بالظبط. نظبط بقى المالتي ده اسمه مالتي سيمفوني. هنظبطه على الطارة اهو. بصوا شايفين، تعلي وتوطي من الطارة كأن الطارة مالتي بالظبط. والحجر اللي في الريموت دوت بيقعد سنتين، مش كل شوية هيبوظ منك. والدايرة دي كانت راكبة على الكاسيت القديم كمان، يعني شوف قاعدة فترة طويلة. وده منظر الشاشة بعد ما ركبت الهوايات والانتظار والتكييف. تمام. يعني لما عندوش مالتي ممكن يجيب دي. ودي كانت شاشة دبل بيز 3008 في هونداي اكسنت 2010 زي ما انتم شايفين شكلها اهي. كان معكم حمادة دي جي.